مرحبا يا صبايا ويا شباب. آه، هي رجعة قريبة يعني بفيديو، بس انطلب مني كتير انه احكي عن مدينة وينزير، اللي هي انه في كتير ناس صارت مهتمة انه تيجي تسكن بوينزر، وهذا شيء كتير منيح يعني. اقلها بالنسبة لي، انا بحب كل السوريين يجوا على وينزر، لانه الحقيقة بلد حلوة وحيرتاح فيها السوري بس يجي. راح احكيكم عن ميزاتها او شو اللي انا شخصيا شايفه حلو فيها لمدينة وينزر. مدينة وينزر هلا أول شيء مساحتها هي تقريبا شيء 1100 كيلو متر مربع. عدد سكانها 220، يمكن هلا صاروا شيء 225 أو 230 ألف، يعني بهالحدود. طبعا 10% منهم عرب، تقريبا 4% منهم مسلمين، يعني بالضبط 4، ممكن زائد ناقص شوي يعني. خلينا نقول في شيء 7 8000 مسلم بالمدينة. فيها 4 جوامع. مدينة وينزير فيها مركز إسلامي. هاد بشكل عام. طبعا فيها سوق عربي، كأنك فايت يعني بتفوت على محل عربي كأنك فايت بالبزورية، يعني في كل شيء فيه بدون استثناء. أنا في شغلات شايفها بوينزير بمحلات العرب، والله ماني شايفها بسوريا. فيها كل شيء، يعني ما في شيء بتقول جاي على بالك انك تشتري وما بتلاقي، طبعا الا مثلا يعني هو في حلويات، بس حلويات لبنانيه، وبالتالي انا من الاشخاص اللي ما بحب الحلويات اللبنانيه، يعني ما بيطلعوها مثل الحلو السوري. هلا بدنا نهتم بشغله، الحلو ما كتير مهم والقصص، بدنا نهتم اول شغله طقسها. هلا هي مدينه تقريبا هي اقصى جنوب اونتاريو، يعني اخر مدينه كنديه من ناحيه الجنوب. من ناحية جنوب كندا. هي على الحدود مباشرة مع مدينة ديترويت الأمريكية، بيفصل بيناتهم نهر. طبعا هذا النهر ما في أروع من هيك بالصيف الواحد، يعني بتلاقي كتير ناس قاعدة عم بتصيد سمك، يعني حتى في ناس بتعمل طبخات من السمك اللي بيصطادوه من النهر. نهر بجنن رائع يعني. طبعا بتحدى من جهة تانية، من الجهة التانية بحيرة اسمها بحيرة إيري. بحيرة من البحيرات العظمى، يعني اللي بينسبح فيها واللي بينقعد عليها مثل شط البحر، يعني إذا مو أحلى يعني، طبعا لأنه مي حلوة مو مالحة. طبعا طقسها أدفى مدينة بكندا بعد فانكوفر. هلا فانكوفر لها وضع خاص، هذيك ما فيها شتاء، يعني خلينا نقول ما فيها برد. نحن عنا لا، نحن فينا نقيس مدينة وينزر، طقس مدينة وينزر مثل خلينا نقول كأنه أنت بالشام بس أبرد شوي. يعني نحن بالسنة بمر علينا أسبوع، ممكن أسبوعين درجات الحرارة بتنخفض، ممكن توصل لناقص 15 ناقص 20. لكن بالوضع الطبيعي مثل جو الشام. في دائما فرق بينها وبين تورنتو، ممكن 5 6 درجات، يعني مثلا مثل اليوم نحن زائد 2. الشعور الحقيقي يمكن ناقص 4 وناقص 5، بينما تورنتو بهالوقت هذا أنا هلأ شيكت على الحرارة ناقص 5 أو 6، الشعور الحقيقي ناقص 11. يعني هي أدفى قولا واحدا، أدفى من تورنتو، أدفى من ميسيساغا. طبعا ميسيساغا قريبة على تورنتو. هي من ناحية الطقس. طبعا بالصيف بيمرق، كمان بالصيف تقريبا أسبوع أسبوعين ممكن يكون في رطوبة عالية شوي. لكن عندكم شهر، خلينا نقول 5 6 أول 7 من أروع شهور السنة على الإطلاق، على الإطلاق. طبعا وشهر آخر 9 وشهر 10 فيها 4 فصول. يعني يعني هي المدينة، يعني من الشغلات اللي أنا اخترتها إنه هي المدينة فيها 4 فصول حقيقيين موجودين بوينزر، الفصل ربيع وشتاء وخريف وصيف. طبعا بالصيف في امطار موسميه، امطار دافئه، هي الامطار هي القويه يعني الحلوه، فيها رعد برق، يعني شوي ما مو هالشيء اللي يعني لا كتير كتير ولا قليل قليل يعني، بس في مطر بالصيف حلو. انا من الناس اللي بحبوا المطر، بستناه يعني بالصيف. هاد بالنسبه لطقسها. خلينا نقول بالنسبه ليش انا فضلت. انا كنت عايش بادمنتون عاصمه البرتا، وهي مدينه كبيره، وقررت انه انتقل منها، من هي المدينه الكبيره، واجي على وينزر. طبعا بعد ما درست كندا كلها قررت اني اجي على وينزر. شو الفرق بينها وبين المدن الكبيره؟ طبعا اول شيء هي المدينه فيها كل خدمات المدينه الكبيره بدون استثناء.
هي مدينة رقم 11 تعتبر يمكن بكندا، إذا ماني غلطان يعني. فيها كل شيء، فيها الاميجريشن، فيها كل شيء، كل مقومات المدينة بدون استثناء. يعني حتى مولات، فيها مولين كبار، ديفونشاير مول، وفي مول تاني تيكومسي مول. فيها آم، انا بيهمني كوسكو، فيها كوسكو طبعا، يعني اكيد كوسكو واحد بس للاسف، يعني كنت بتمنى يكونوا اثنين لانه دائما عجقه هذا المكان. كل شيء، كل شيء فيها. وسوق العرب مثل ما قلنا لكم في كل شيء، شو بيخطر على بالك موجود. هلا فيها ميزه حلوه كتير بالنسبه للاسعار الحياه العاديه يعني. هي قربها من امريكا، بما انه هي على الحدود، فانت هون في عندك منافسه يعني. يعني هلا الكندي اللي معه جنسيه كنديه بيقدر يقطع الحدود، تاكل معه 10 دقائق بيروح بيشتري رخيص بامريكا. يعني البضائع ارخص من هون تقريبا ب 50% بامريكا. فعمليا هي نوع من المنافسه اللي خلت كثير امور باسواق العرب، طبعا بسوق العرب بالاحرى، طبعا ارخص من اي مكان ثاني، من اي مدينه ثانيه. يعني انا لا اضرب لكم مثال، انا فرقت معي المعيشه بين وينزر وبين ادمنتون، المعيشه اليوميه يعني 35%. الاسعار فرقت 35%. طبعا قربنا من مزارع البندوره ومزارع الخيار وهالقصص، هي عم تعطي، عفوا عم تعطي يعني تعطينا اسعار حلوه مثل ما بيقولوا. هذا بالنسبه للاسعار. بالنسبه لاسعار البيوت، عندكم بتبلش الغرفه وصالون بتبلش معكم من ال 550 دولار، 600 دولار وانتم طالعين. غرفتين وصالون، هذا عم نحكي ابارتمنت نحن. غرفتين وصالون ممكن تاخذهم ب 800 دولار. طبعا هلا في مستويات البنايات كمان، هيك بنايه فخمه بتجي اغلى من البنايه العاديه وهلم جرى. لكن بشكل عام البيوت كابارتمنت، كطابق بنائي، يلي هي ممكن تاخذ، بتلاقي بيت غرفتين وصالون ب 750 دولار، 700 750، ممكن 800 دولار يعني بهالحدود. الهاوسات، طبعا الهاوس اذا اجار فيك تلاقي هاوس غرفتين وصالون 850 دولار، ثلاث غرف وصالون ممكن تلاقي ب 900 دولار. أربعة اللي هن قلال، هدول أربعة وصالون ممكن توصل الأجار لل1000 دولار. هذا بالبيوت العادية. في عندكم مناطق بقى يعني مثل الشام، خلينا نقول إذا بدك تستأجر بأبو رمانة مو مثل إذا بدك تستأجر خلينا نقول بمصلى. هلا في اماكن اللي هي ساوث وينزر واللي هي ايست وينزر. ساوث وينزر اغلى شيء تقريبا، ممكن توصل البيوت لل 2000 دولار الاجار، بس طبعا بتكون بيوت كبيره كثير، يعني كبيره. اما البيوت العاديه للقادمين الجدد، واللي انا بنصح انه دائما يكونوا بمناطق الداون تاون. هلا بلكم شو السبب. الاجارات بتتراوح بين 800 1100، يعني 1200 هذا انت بتاخذ يعني بيت مرتب بهذيك المنطقه. طبعا ممكن ب 800 تلاقي، ممكن 850 وهيك 900 الحدود هي. ليش انا بقول انه القادم الجديد يسكن بالمنطقه هي اللي فيها الداون تاون؟ لانه هي فيها كل الخدمات، وبالتالي انت اذا ما معك سياره او لبين ما تاخذ شهاده سواقه او الى اخره، فيك تتمشى بهذيك المنطقه ابعد مشوار مشي 10 دقائق ربع ساعه، تجيب الغرض اللي بدك اياه او تراجع المؤسسه اللي بدك اياها او الى اخره. حتى لو احتجت تاكسي، يعني انت عم تدفع 6 7 دولارات تاكسي، ما عم تدفع ارقام خياليه مثل تورنتو وميسيساغا. لا بيزعلوا اهل ميسيساغا وتورنتو يعني، بس انه يعني ما عم تدفع. يعني انا خليني لكم مثلا من بيتي لمطعمي بيبعد 7 كيلومتر، من بيتي للداون تاون 7 كيلومتر، بطلع بالتاكسي بدفع 12 دولار 11 دولار اوبر او غيرها. فانت وقت بتكون ساكن بهذيك المنطقه وكان عندك مشوار قريب، 5 دولارات كنديه يعني بتوصل. فهي كتير شغله منيحه، انه انت عم توفر مواصلات. طبعا المواصلات بمدينه وينزر هي الباصات، محطه قطارات بتوصلك بكل كندا. طبعا مو دايركت، لكن ممكن تبدل القطار بتورنتو، تبدل القطار باوتاوا، بميسيساغا. يعني ما بعرف انا كيف خط سير القطارات لان ما طلعت فيها ولا مره، بس اولادي طلعوا. هي من يعني من بتوصلك بكل كندا. فيها مطار، طبعا مطار وينزر هو انترناشونال بس مطار صغير. طبعا هذا بيوصلك مع تورنتو، بعدين تورنتو بتوصلك لكل الدنيا. ساعة طيران او بالاحرى 50 دقيقة 55 دقيقة يعني بين وينزر وتورنتو. أه بدنا نحكي هلا على طبعا مثل ما قلنا لكم في 4 جوامع. في بيوت اللي قدام الجامع عادة بتكون اغلى. انا اذا بيعطوني البيت قدام الجامع ببلاش ما بسكنه. السبب بكل بساطة يعني
لانه بس تصير صلاه الجمعه نحن العرب ما بنحترم لا كنديين ولا بنحترم حدا، بيصفوا بشكل عشوائي قدام الجامع وبشكل يعني ياعي بالشوم، ما بدنا نحكي تمام الحكي. يعني يلي ساكنين قدام الجامع الكنديين اللي ساكنين قدام الجامع كرهانين حالهم. فانا بالنسبه لي لا، بقول خليك بعيد وروح باي طريقه، ولا تسكن قدام الجامع. يعني قدام الجامع وخاصه جامع بسموه جامع الدومينيوم الكبير يعني واكبر جامع يعني. الأمان، درجة الأمان جدا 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 عالية. نسبة الجريمة تكاد تكون معدومة بمدينة وينزر. السبب، في سبب أنا يعني دورت وين، يعني ليش؟ بما أنه نحن قريبين من ديترويت يعني، أو نحن على الحدود مع ديترويت بفصلنا بس النهر، فبالتالي الشرطة عندنا جيدة جدا جدا جدا. هلا هي الشرطة بكل كندا جيدة، لكن تجاوب الشرطة بوينزر سريع، لأنه أولا ما في عجقة، ما في أي شيء. يعني أنا مرة بالليل الساعة 5 الصبح سمعت حركة بجنينتي، فأنا اتصلت بالشرطة قلنا له يعني أنا سامع في حركة بالباك يارد عندي. يمكن يعني عيرت لهم بالضبط دقيقتين ونص كانوا عندي، يعني دقيقتين ونص 3 دقائق كانوا موجودين عندي، وفاتوا فتشوا ما لقوا حدا. يمكن هي قطة مرأة، بس أنا مرتي ارتعبت ما بعرف شو الصراحة. المهم يعني 3 دقائق. فعمليا الشرطة تلبيتها سريعة جدا جدا جدا، لأنه ما في عجقة ومتوفرة كتير، ولأنه بيعرفوا أنه بيجي من أمريكا أحيانا. تعرف هالشباب اللي ما بيصح لهم، يعني بيجوا يلي عمرهم 18 سنة، فمشان يعني يضبطوا المشاكل بشكل سريع، فهن سريعين وحازمين. طبعا شرطة جدا محترمة، محترمة أكثر مما بقلكم، يعني حياة غير يعني، شرطة رائعة. هلا التأمين السيارات اللي كمان كتير بهم عالم، أكيد التأمين 100% بينزر أقل من ميسيساغا وأقل من تورنتو وأقل من لندن وأقل من كيتشنر والمدن هي كلياتها. طبعا هي غالي عموما التأمين بأونتاريو، لكن بمدينة وينزر هي أرخص شيء. يعني أنا أعطيكم مثال. أنا إلي تقريبا بنقول 4 سنين عم سوق، أو إلي 5 سنين عم سوق هون. أنا سيارتين عندي بمدينة وينزر تأمين شامل، وسيارتين يابانيات، لأنه الياباني أغلى من واحدة ياباني واحدة ألمانية، أغلى من الأمريكي. $190 بدفع يعني، ولا شيء بالشهر. طبعا في القادم الجديد عندهم من 250 ل $300. القادم الجديد بتورنتو عندهم من 300 لل $400، $350 ويمكن اكثر كمان. هلا بدنا نقول بالشغل اللي هي كثير بتقلق عالم وعاملين مشكله من وينزر، انه ما فيها شغل. هذا الحكي مو صحيح. انا زلمه عندي مطعم 3 شهور انا طالب موظف، ما كنت لاقي موظف يجي يشتغل عندي بالمطعم 3 شهور، والله العظيم يا جماعه. هاي اول وحده. ثاني شيء، في عندنا نحن مصانع السيارات، في مصنع مسكر بس في مصنع مفتوح هلا شغال. ثالث شغله، في شغل بوينزر. بالك كيف عايش العالم؟ بس نحن الحقيقه نحن السوريين في عنا مشكلتين. اول مشكله اللي هي انه احنا مأنفين، اخي ما بنشتغل اي شغله. طيب ما بشتغل اي شغله، معناتها بدك تستنى شغله معينه، وين ما كنت باي مدينه بكندا انت عم تستنى هي الشغله. اما انت جاي جديد، لا تفكر انت مهندس رح تجي لهون مباشره تكون مهندس، لا، بدك تشتغل اي شغله لتعدل شهادتك او تنسى الهندسه. هذا مثال يعني. انت انسه، انسه ببلدنا مزبوط، درسي يا عيني عليك، لكن انت بوينزر مانك انسه، مانك مدرسه، ما بيحق لك تدرسي. فبدك يعني، املي انك تتأنف على جنب رح تلاقي شغل، اكيد رح تلاقي شغل. يلي بيدور رح يلاقي شغل. اسوأ الاحوال على الاطلاق، نحن في عنا مزارع البندوره يلي هي معامل البندوره بسموها، يعني بتستوعب خير الله ناس، يعني يعني انا جد بعرف ناس من اول يوم وصلوا ثاني يوم نزلوا على الشغل بحاجه مصاري، جايين كفاله ما في حدا يصرف عليهم. ثاني يوم نزلوا على الشغل واشتغلوا. فمو صحيح يلي بيقول انه ما في شغل. ممكن يكون اقل بسبب انه يعني هي مدينه صغيره، اقل من تورنتو، لكن مو ما في شغل. هذا حكي مو صحيح. او طبعا الناس اللي بدها تضل على الويلفير وتقبض من الدوله بتقول لك والله ما عم لاقي شغل. طبعا بده يقول ما عم يلاقي شغل لحتى يضل عم يقبض معاشه من الدوله، لانه مجرد ما اشتغل واشتغل اكثر من معاشه فسلامتك، يعني رح يقيموا له معاشه ويقولوا له خلص انت عم تشتغل. فالشغل كتير ممتاز انا يعني برايي. هلا في شغله مشان الحياه العاديه، صار ربع ساعه الفيديو ما بدي اطوله. ليش هي احسن للعائله؟
اخي اليوم انا معلش، انا جبت عندي 4 اولاد، عندي كبار وعندي صغار. انا جبت اولادي على جيت انا واولادي على هالبلد. وين من كان ابنك انت ب5 دقائق بالسياره بتصل لعنده، وين من كان. يعني يعني مثلا انا ساكن بنص ونزير، اذا لمحلي انا باكل 7 دقائق بالسياره، عندي 7 كيلومتر باكل 7 دقائق. اذا انا عم لكم من الشرق للغرب 17 كيلو، يعني انت بربع ساعه بتكون عند ابنك وين من كان. اذا صار لا سمح الله معه مشكله، اذا صار قصه. ثاني شيء، اسهل بكثير انك تتعرف على اهل رفقات ابنك من المدن الكبيره. يعني انا ابني اذا وقت كنا بادمنتون، نحن كنا بنورس ادمنتون، اذا ابني راح رافق واحد بالداون تاون تبع ادمنتون، إيه انا بدي يعني 100 قصه لروح اتعرف على اهله. بينما بوينزر ممكن اجتمع فيهم بالطريق، ممكن روح لعندهم، ممكن شوفهم، ممكن وانا رايح اجيب ابني قريبه علي. يعني طبعا الكلام اللي على ادمنتون لسه على ابشع بتورنتو. ابشع بكثير، لانه مدينه تورنتو كبيره والعجقه فيها كارثه. يعني انت ممكن تركب سياره ساعتين. يعني انا بعرف غالبيه سكان مسيساغا اللي ساكنين بمسيساغا وعندهم شغل بداون تاون تورنتو او حوالين داون تاون، ما بينزلوا بسياراتهم، بيروحوا بيركبوا القطارات لانه اسرع لهم، ترين هذا ما بعرف شو بسموه انتم، او الباصات. فبالتالي بالتالي يعني هي شغله كثير مفيده للاولاد. ثاني شيء، انت اليوم مجتمع صغير، في مجتمع في 7000 عم نقول مسلم، خلينا نقول، او حتى المسيحيه اللي موجودين هون رائعين. يعني انا ما بحكي على الاسلام، المسيحيه اللي هون احسن من الاسلام. انا وجهه نظر شخصيه، انا هذا اللي شايفه. انا بتذكر اجتنا رفيقه مسيحيه على هالبلد هي، والله اهتموا في، طبعا نحن عم نهتم كمان، بس يعني اهتموا فيها وداروا بالهم عليها. لقيت ناس منا يعني. بالنهايه المجتمع المسيحي والمسلم جيد ويعتبر محافظ اكثر من اي مدينه ثانيه. محافظ بمعنى انه بدير باله. يعني انا اليوم اذا حدا بيشوف ابني مثلا، يعني صرت اعرف نص وينزر، يعني خليني اقول لك، او غالبيه العرب الموجودين، مثلا بشوف ابني فرضا مثلا الله يقدر، مثلا راح على البار، ممكن يجي دغري يقول لي اما بتورنتو غير ربك ما بيعرف ابنك وين، ولا حدا حيعرفه، يعني ولا وينه ولا شو صار. هلا الولد ممكن يشط، يا اخي انت مربي ابنك احسن تربيه، لكن هالولد هذا ممكن ممكن يتغير. يعني ممكن بلحظة ولد يغير له عقله، ممكن ولد دقيقتين يلعب له بعقله. هون لا، هون هالمدينة هي مو بس وينزر. طبعا أنا يعني بتمنى هذا الكلام يعني غالبا بيكون على كل المدن الصغيرة، بس وينزر لأنه فيها نسبة عرب منيحة، لأنه فيها مسلمين عددهم جيد، لأنه فيها يعني كيف بدي لك، يعني ما في انت يعني اماكن خلينا نقول البارات، الفساد، الكذا معروفه وقليله، وبالتالي اي واحد بيروح يعني الا ما يمر حدا يلقطه. يعني هلا انا ما بسترجي اروح على البار، طبعا ما بروح، بس ما بسترجي لانه بعد ربع ساعه بيصير الخبر لمرتي ولي بناكل هوا. يعني الحكايه ما فيها لعبه يعني. عرفت شلون؟ عم نمزح، ما بروح والله، مع انه البار بيلزق مطعمي يعني حيط على الحيط، ما بروح. المهم فانا هاي اللي بشجعه مشان الولد، انه يعني خليني اضرب لكم مثال. انا مثلا ساكن بشارع يعني في 4 5 عائلات عرب، تمام الحكي، وفي اجانب كثير. يعني بالنهايه انه في قدامك شخص عربي. هلا الشغله اللي كثير حلوه بوينزر، انا رح اقولها للقادمين الجدد اللي ما بيحكوا لغه انجليزيه، انه انت ممكن تجي فعلا ما تحتاج، لانه في اطباء عرب وجيدين، في صيادلة عرب وجيدين، محلات العربي كلها بتفوت ما بتحتاج تحكي ولا حرف عربي، ولا عفوا انجليزي، يعني كله بالعربي. سلام عليكم، كأنك فايت على محل بالشاغور يعني. عرفت شو بتحكي معهم، ولا في اي شيء. في مطاعم عرب، ففي كل الاختصاصات في منا عرب، وبالتالي انت ما عندك مشكله اذا ما عندك لغه. وبدليل انه كل الريفيوجيز اللي اجوا على وينزر ما فيهم في منهم يا دوب ما يعرفوا يحكوا عربي مثل العالم، وامورهم ماشيه الحمد لله والامور تمام. برجع بقول لكم الشغل لحدا يسال ليجي. انت بس تجي على البلد لحالك بتعرف شو بدك تشتغل. انا وقت اجيت عرفت شو بدي اشتغل. قبل ما اجي ضلني افكر من هلا لبعد 100 سنه شو بدي اشتغل بتورنتو، انا لسه ما رحت شفت تورنتو، ما حاعرف. لكن صدقوني، يلي ناوي يشتغل بيلاقي شغل، يلي ناوي يعني ينسالي المعونات وينسالي القصص بيلاقي يشتغل وبيلاقي مين يشغله. انا برجع بقول لكم بعرف شاب والله العظيم وصل اول يوم، ثاني يوم نزل على الشغل، ثاني يوم ولهلا عم يشتغل. ف يعني هي لمحه مختصره عن ليش انا بحب وينزر. طبعا برجع بقول لكم ادفى، امنه اكثر من غير مدينه،
مشاكل المخدرات لا تأخذون، لأنه بكل كندا في مخدرات، مشاكل المخدرات أقل، مشاكل لا في عصابات، يعني أنا ما شفتها، والله بيقولوا لك في أنا ما شفت عصابات، هذا حكي طبعا بيقولوا لك بكل كندا في، بس أنا ما شفت الحمد لله. الشرطة جيدة جدا، العلاقات الاجتماعية لا بأس فيها، ما بدي لكم جيدة جدا لأنه ما فيك يعني ما فينا نقول ولا بأي مدينة، مو بس هون ولا بأي مدينة هي جيدة جدا ولا حتى جيدة يعني. العلاقات الاجتماعية لا بأس فيها. إذا بيكون قدام منك، لأنه في ناس قالوا لي إن أنا ما بدي أروح أقعد قدام عرب، إذا بيكون في قدام منك 50 عربي وما بدك تقول لهم مرحبا، ما حدا بيجبرك ولا حدا بيضايقك. واذا بدك بيكون قدام منك 50 كندي وواحد عربي وانت بدك ترافق العربي، اذا قبل يرافقك فانت رح تصير رفيقه. هي العلاقات الاجتماعيه انت اللي بتحددها، مو المجتمع بيفرضها عليك. انا اليوم في كثير عائلات عرب ما بحب اتعاطى معه، خاطرك مع السلامه، ما له معي ولا لي معه، يعني ما في شيء بربطني فيه. وفي ناس انا بتمنى اشوفها كل يوم، لانه انا بعتبرهم هدول الناس يلي هن ادمى وكثير مناح، في بعضهم ومناح، هدول بالنسبه لي ثروه، يعني هدول عم يعلموني. يعني انا 5 سنين بس انا لسه لا لازمني التعليم، وانتم نفس الشيء، بس تجوا بدكم مني اعلمكم. فهي الامور اللي بقول. طبعا اللي بده يشتري، اللي قادر يشتري بيت، وخاصه انه دول الخليج اللي قادر يشتري بيت، طبعا بكندا بتلاقي بيت غرفتين حقه 80,000، 3 غرف ممكن تلاقي بين ال 100 و 125,000. طبعا هي بيوت قديمه لكن بيوت جاهزه. وانت طالع طبعا ممكن توصل لل1,000,000 البيوت ببعض الاماكن، مثلا على النهر بموقع معين بكذا. بيوت كبيره قصور فيه. بس انت بتلاقي يعني بيوت عندك وانت ماشي بقى، كل ما كان البيت احدث كل ما كان اغلى. بس انت ب 100,000 و 125,000 دولار كندي اللي هن 100,000 دولار امريكي فيك تلاقي بيت وتسكنه. يعني ممكن انت تجي ما تضطر تدفع اجار، تشتري شري اذا معك، اذا الله يعطيك قادر يعني، ليش لا. برجع بقول لكم الاجارات ارخص بكثير. الجاليه اللي عندنا هون ليكو جاليه جيده جدا، يعني انت بتطلب مساعده رح تلاقيها. هذا بحكي انا للقادمين الجدد. بتطلب مساعده رح تلاقيها، في كثير ناس قالها البلا الله للخير منيحه، بتساعدك. انا بحبذ لو بيكون ممن كان فقط ابتعد عن المواضيع الماديه، يعني عن العلاقه الماديه بينك وبين اي شخص. صدقني رح تعيش مرتاح ورح تعيش مبسوط ورح تلاقي مين يساعدك ورح تلاقي مين يوقف معك. آه، طبعا برجع بقول لكم انتم يعني سمعتوا الكلام عن وينزر. النقيض هو انا بالنسبه لي تورنتو. يعني انا اليوم يعني شو بدي اقول لك، تذبحني ولا تقول لي اطلع على تورنتو، لانه تورنتو انا بس فتت بالعجقه علقت لي ساعتين ثلاثه. لك اذا انحصر الواحد ما بيقدر ينزل لبرات السياره يدبر الوضع. يعني تخيلوا انتم اذا في حادث على الهاي واي بس وقفت ساعتين. هون عندنا ما فيها القصص هي نهائيا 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 نهائيا. طبعا اماكن السياحيه حدث ولا حرج، من اروع المدن بكندا، خاصه انه نحن حوالينا، نحن صار يمتى شبه جزيره. يعني نحن بحيره ايري بتحدنا من الجنوب بشكل كامل، بتلف هيك بتفوت بنهر ديترويت. نهر ديترويت عم بيصير على الشمال تمام الحكي، بيطلع نهر ديترويت كمان بيفتح يعني على البحيرات العظمى. فنحن عندنا المناطق، يعني تخيلوا قديش في مناطق سياحيه. طبعا بقول لك بحيره، يعني انا عم اقول لك بحيره قد البحر، يعني شاطئ ما بتشوف الشاطئ ما بتشوف له اخر يعني. هي طبعا الشغلات فيها احتفالات كتير، بيعملوا فيها احتفالات حلوه وشغله. يعني مدينه هادي اخي، يبدي يريح راسه من العجقه من الطوشه من وجع الراس من وجع القلب، بيجي على وينزر. وينزر وبس، يعني مثل ما بقول. هلا اهم ميزه بوينزر يعني هي اللي ما لازم نحكيها اول شيء، كنا انه انا موجود فيها يا اخي. خلص مجرد انا موجود فيها معناتها هي مدينه ممتازه. آه شكرا لكم، طولنا عليكم. اي سؤال تاني انا جاهز، اهلا وسهلا ومرحبا. باي باي.